بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو غادي نحاول ما امكن نشوفوا اول درس في فيلمورا. غادي نشوفوا كيفاش نديرو انستاليو فيلمورا، لان لا بليبار شنو كيوقع كيمشيو مثلا كيانستاليو ما كتخدمش، كتعطيهم بروبليم دو كومباتيبيليتي اولا كتمشيو كتضيعوا الوقت في التيليشارجمون فان كونط ما كتخدمش. دونك اول ايطاب كيخصني نديرها غادي نمشي للاورديناتور اولا في الويندوز 10 كتلقاوها سو بيسي. Je clique sur le petit dossier là. Après, je clique sur ce PC. Très bien. من بعد bouton droit et propriété. هنا كيخصني premièrement نعرف la configuration ديال البيسي ديالي شنو فيها. دونك البيسي ديالي انا خصني نشوف type de système. فاش كنشوف type de système هي هذه اللي عندي هنايا. يعني في les informations ديال l'ordinateur كاين système type de système. دونك هنا type de système اللي عندي سي système d'exploitation 64 bits. parfois كاين اللي كيلقاو 32 bits. يعني الفيلمورا اللي خصني نتيليشارجي كيخصها تكون compatible مع 64. très bien. deuxième étape كنفيرمي هاد لا فينيتر وكنمشي دابا لجوجل. دابا غادي نشوفو لا ميثود كيفاش نديرو نتيليشارجيوها. كاين بليزيور ميثود. دونك لا ميور ميثود اللي كنصحكم بها هي انكم تانستاليو هاد اللوجيسيال هذا، ها هو الايتورنت. وانا غادي نوريكم الطريقه كي غادي ديروا تخدموا به. فاش كتانستاليو راه كيطلع اوتوماتيكمون في لابار ديتاش لتحت، كيطلع لهنا كيبان لكم. تري بيان. الايتورنت هادي البوين الاولى. دونك غادي نمشيو دابا قلنا لجوجل. انا عندي فيلمورا تيب دو سيستيم 64 بيتس. دونك غادي ندخل لهنا، غادي نديرو جوجل. من بعد ما غادي ندخل لجوجل غادي نوريكم واحد لا ميثود اللي افيكاس وتقدروا تلقاو بها نيمبورط كيل لوجيسيال نيمبورط كيل جو نيمبورط كوا. دونك هنا قلنا غادي نتيليشارجيو فيلمورا. très bien. فيلمورا pour 64 bits. نكتب وحدها ابخي عاد جو كليك سور اونطري. هنا غادي يعطيني هذاك لي لوجيسيال د فيلمورا اللي كومباتيبل مع 64 بيت. الا تيليشارجيت شي واحد وكان كيخدم غير مع 32 بيت ما غاديش يتانستالي مع 64 بيت. دونك هنايا في لا ميثود ديال التيليشارجمون العاديه كيخصك تبقى تقلب سيت بسيت. تري بيان. يعني فيها واحد شويه ديال لو بيرت دو طون. هنا لا ميثود اللي غادي نوريكم غادي نجي لهنايا كنكتب فيلمورا 64 بيت، كنكحز مقدمه كندير واحد ليسباس صغيره وكنكتب بيرات باي. بيرات باي سي ان سيت اللي ديجا كتلقاو فيه لي لوجيسيال بالكراك ديالهم بكلشي. هنا غادي نشوف لو سيت اللي غادي يعطيني فيه بيرات باي. الا ما عطانيش غادي نمسح هادشي كله اللي كاتبو هنايا وكنمشي لان لو بروبليم دابا اللي كيوقع الا ما كنتيش كاتب السميه اكزاكت ما طلعكش. ندير بيرات، راني ناسي واحد الاي هنايا، بيرات باي. غادي يطلع لي لو سيت اوفيسيال ديال بيرات باي. انا غادي نديزاكتيفي هاد الطونط لان ديجا عندي شي حويجات كيتيليشارجيو نطومو اللي متقلي لي لا كونيكسيون. تري بيان. دونك لو سيت اوفيسيال هو هذا، عقلوا على اللوغو ديالو هو هذا بيرات باي. غادي ندخل لو سيت اوفيسيال ديالهم. دونك هو هذا راكم كتلقاو فيه داونلود ميوزيك سوفتوير اكسيتيرا. وفي لاباغ ديال لو ريشيرش ديال هاد لو سيت هنايا غادي نكتب فيلمورا. دونك هنا برومييرمون جو شوازي ابليكاسيون. تري بيان. هنا كنجي وغادي نكتب له فيلمورا. جو كليك سور ريشيرش غادي يطلع لي كاع لي لوجيسيال ديال فيلمورا. هنا راه كاين ان بروبليم دو كونيكسيون شويه ثقيله لان ديجا في هاد لا بيريود راه واقع عليها الضغط. دونك هانتوما تابعوا معايا الله يعطيكم الخير. هنا كنلقاو ندير شي فيلمورا 9 في 64 بيت. تري بيان. نقد نلقى ديال 32. اذا ما لقيتهاش مثلا وبغيت نفاسيليتي لا ريشيرش كنزيد نصغر لا زون ديال لا ريشيرش. غادي نجي لهنا اسباس ندير له 32 ونعاود ندير لا ريشيرش. وانا ديجا كنصغر لا زون د الريشيرش كنقول له دير لي لا ريشيرش غير في لي زابليكاسيون. تري بيان. دونك هنا جو كوش ابليكاسيون
ندير ابخي لا ريشيرش ديالي. تري بيان. دونك هنا ليطاب اللي هي مهمه برونو اون كونسيديراسيون. لقينا ديك اللوجيسيال اللي كنقلبوا عليه، حنا نورمالمون في هاد الحاله راه كنقلبوا على فيلمورا. غادي نولي نفتح ديك التورنت، غادي نغيد بهاد لاباج. التورنت انا ديجا كيكون كيتيكزيكوتا اوتوماتيكمون مع مع الديماراج ديال ويندوز. انا حيدته لان ديجا طلق فيه شي حويجات كيتيليشارجاو، سكيلفي كياكلوا لي من لا كونيكسيون. يعني فاش نخدم به ونسالي كنجي لاباغ دي طاش وكنحيدو. انا غادي نولي نعاود نحلو كومسا ونتابعوا معايا شنو غادي يوقع. غادي نحلو، غادي نتاكد بانه واش طلع في هاد لاباغ ديال ليطاج ولا لا لتحت. تري بيان. دونك هو هذا سي تري بيان. جو فيرم. غادي نرجع لهداك الجوجل ديال السيت ديال بيرات باي. هنا خصني فاش نجي نتيليشارجي كنشوف شكون اللي عنده اكبر عدد ديال لي ريسورس. دونك غادي نكليكي على هاد وندير شي فيمورا 9. كيعطيني هنايا get these torrents وكيعطيني هنايا لي كومونتير ديال لي زيتيزاتور اللي ديجا تيليشارجاوه. دونك هنا غادي نكليكي على هاد get these torrents. هنا كيقول لي واش اوتوريزي تورنت تلونسا في التورنت، واش اوتوريزي ولا لا. غادي نقول له اوتوريزي. دونك سكيل في غادي تطلع لي التيليشارجمون في التورنت ديالي. ها هو هنا غادي يبان لكم هاد لا فينيتر هادي. ماشي نبقى نزرب نبقى ندير غير اوكي وي وندوز، نخلي حتى تيليشارجا لي واحد شويه ونشوف لي لوجيسيال اللي غادي نتيليشارجي انا شنو غادي نتيليشارجي. دونك هو دابا اللي بانني غادي نتيليشارجي فيلمورا 9 فيها 282 ميجا اوكتي. غادي نكليك على هاد البليس هادي باش يبان لي هنا سكيل فيه، ودا كيبان لك الداونلودر يعني منين غادي تيليشارجا اللوجيسيال ديالها طورنت في اكسيتيرا. يعني يعطيك يبين هنا لي ريسورس ديالها. دونك سكيل فيه هذا اللوجيسيال موثوق به بامكاني نتيليشارجيه. بارفوا علاش قلت لكم ما تزربوش، بارفوا كتلقى غير دوسي خاوي ولا غير دوسي كي كونتين دي فوتو وانت كتضيع وقتك فيه. دونك دابا غادي نكليك على اوكي نتابعوا واش غادي يوقع. غادي يطلع لي هنايا هاد اللوجيسيال اللي غادي نتيليشارجيه، لا كاباسيتي توتال ديالو. هنا لو نومبر ديال الكيلو اوكتي اللي كيتيليشارجي بار سكوند. هاد لو نومبر ديال الكيلو اوكتي بار سكوند غادي نرجعوا للبوين اللي قلت لك فاش كنجي لهنا كنختار لي ريسورس اللي فيه لي ريسورس بزاف. كل ما كان هنا لي ريسورس بزاف كل ما كان التيليشارجمون تري رابيد. تري بيان. هنا نورمالمون كيخسر توصل لكم ل 400 500 اكسيتيرا. دونك غادي تحاولوا ما امكن تجربوا الله يعطيكم الهدى تيليشارجيو هذا اللوجيسيال باش اذا كان شي اشكال تداولوه كاملين. تري بيان.